سلام ونعمة، ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة معادنا مع الحلقة الثامنة من كتاب زوجة حسب قلب الله لمارثا بيس. ربنا يدينا نعمة كلنا ونتبارك ونتعلم. ابقوا معنا. الفصل السابع بيتكلم او اسمه المسيح قلب الزوجة، وبيتكلم هنا في قلبك كزوجة ايه اللي جواه، وهل ممكن يكون في اصنام جواه غير المسيح؟ ممكن يكون في آلهة اخرى، وايه شكل الآلهة الاخرى دي؟ وبتقتبس جملة من كتاب زوج حسب قلب الله بتاع ستيوارت سكوت، هي قالت انها اقتبستها، ان الاصنام او الاله الاخر اللي انا بعبده في قلبي هو اللي انا بدور عليه ومشغول بيه وببحث عنه وبصرف عليه فلوسي وبصرف عليه وقتي، هي دي الالهه. فكره الالهه او الاوثان او الاصنام الساذجه بتاعت زمان واحنا صغيرين، اللي هو نعمل تمثال من حجاره ونقعد نبخر قدامه مش عارف ايه، الموضوع ما بقاش بالسطحيه دي، وده اتكلمنا فيه قبل كده في كتاب زوج حسب قلب الله بتاع ستيوارت سكوت. الموضوع بقت حاجات ممكن تاخد اهتمامك وتخليك بتفتح عينك وانت بتبص عليها وتغمض عينك وانت بتبص عليها، وده يبقى في حد ذاته صنم. زي واحد بيفتح عينه الصبح على حسابه البنكي، يتفقد رصيده البنكي، قبل ما ينام بيتفقد رصيده البنكي، على مدار اليوم بيتفقد رصيده البنكي. فده الله، ده الله اللي انا بعبده، بصلي له 5-6 مرات في اليوم، بفتح عيني وانا بسبحه، بغمض عيني وانا بسبحه، هو بالنسبه له ده الله. هو ما بيعلنش ان ده الله، هنا بقى الخدعه اللي ابليس بيعملها، لكن هو اله. بالاضافه لحاجه ثانيه، ان الاصنام دي ممكن ما تكونش وحشه، ممكن تبقى حاجات راقيه، فلسفات، حاجات نبيله جدا، حاجات محترمه، ممكن تبقى الخدمه. يعني ممكن تبقى الخدمه. كان البابا شنودة قبل كده قال في كتاب، قال لك قضيت عمرك كله تخدم بيت الرب. متى تخدم رب البيت؟ بقالك السنين كلها بتخدم في بيت الرب، امتى هتخدم رب البيت بقى؟ انت تعمل علاقه شخصيه معاه وتستمتع بيه وتشبعه وتفرحه بيك ويشبع حياتك ويفرحك انت كمان. انت ممكن تعيش عمرك كله بتحقق انجازات الخدمه وصراعات الخدمه كانها وظيفه، كانك موظف في الشغل وعايز تترقى فيها وتبقى امين مساعد، وبعد كده تبقى امين، تلاقي نفسك عمال سواء في اي خدمه او في اي نشاط في الكنيسه عمال بتكبر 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 لمجدك الشخصي، لاوثانك انت، لاصنامك انت، وليست لمجد الله. بنشوف ده كتير، وناس كتير، وانتوا بتشوفوا ده كتير في كل حته وفي كل الكنائس وفي كل الطوائف وفي كل المؤمنين، بتحصل ان الخدمه نفسها تتحول لصنم. وارد. قال لك يا ستي في شويه مظاهر كده، المظاهر دي ممكن تبقى اصنام في حياتي وانا مش واخد بالي، بتتراوح ما بين الحاجات الماديه والحاجات النفسيه والحاجات الروحيه، وان كلها ممكن تكون اصنام في الاخر وانا مش واخد بالي منها، فهنستعرضها مع بعض ونفكر فيها. زي مثلا الصحه، الهوس بالصحه والرشاقه والاكل المثالي، وان ده يبقى الاله اللي انا بعبده ومشغوله بيه. الهدف نفسه قيم ومحترم وبناء، بس انا خليته محور اهتمامي، خليته محور قلبي، خليته هو ده الاله اللي جوه اللي انا بعبده. الشياكه، الاناقه، الصرف على الشوبينج والتسوق، وان انا اجيب حاجات حلوه عشان ابقى 6 على سنجة 10، مفيش واحده احلى مني، ومظهري. قالت مثلا حاجات تانية زي الزواج المسيحي اللي مظهره من بره مسيحي، يعني المظهر الخارجي للزواج. يعني ممكن ما نبقاش كزوج وزوجه عايشين كويس، بس بتكلم بلسان الزوجه، بس كل ما واحده تسالني من صحباتي مثلا انت عامله ايه مع جوزك، لا في نعمه، بس بالصليب نشكر ربنا، ربنا متمجد، ربنا محوط علينا، واحنا مش مدين ربنا اي مساحه في حياتنا، بس البقين دول بنقولهم عشان نحافظ على الشكل الروحي الخارجي مستور، واحنا عايشين في واقع تاني خالص. ممكن ابقى مستعبد لاله، ان انا رافض كل ما لا يعجبني، بصدر طاقه رفض لاي حاجه مختلف معايا في وجهات النظر. الجزء العقيدي ده مش عاجبني، الجزء الفكري ده في العلم مش عاجبني، فانا عمال ادي رفض ادي رفض ادي رفض لكل اللي حواليا. الفريق ده مش عاجبني، المغني ده مش عاجبني، فانا عايش في حاله من رفض كل ما لا يعجبني، مفيش انسيابيه في الحياه خالص. طلب العدل والانصاف طول الوقت، ادعاء ان انا مظلوم طول الوقت، ان انا ابقى شايفه ان انا ست مظلومه ومقهوره طول الوقت، الندب طول الوقت والرثاء لنفسي طول الوقت، احساسي بالظلم طول الوقت. ليه؟ افترض ان الحياه مش عادله، وان في شويه صعوبات لازم نحتملها، ووجهي الطاقه التعب ده كله وجهيه في محضر ربنا، هتلاقي صورتك انت ورؤيتك للوجع ده والظلم ده اختلفت. رفض الالم، ان انا اتعامل مع الالم على انه شيء شرير. الالم انواع وانواع كتير، وفي المات مقدسه، وفي المات للتشكيل، وفي المات طبيعيه بتسري علينا وعلى جميع اخواتنا الذين في العالم. مش كل الم هو عقاب، مش كل الم هو قرصه ودن عشان انا خاطئ شرير وربنا بينتقم مني، مش الموضوع مش ماشي كده. انا لازم ادرس عن الالم، واغلب الوعاظ والخدام المعاصرين وحتى القدام قالوا عظات وقالوا كتبوا كتب في موضوع الالم دي وفكره الالم، ويعني اسمها اشكاليه الالم، تتعامل ازاي مع الالم وتصنفه ازاي. ومحدش وعدك انك هيلغي الالم، هما بيوعدوك ازاي تفكر بطريقه روحيه تخليك تتعامل مع الالم. لكن الغاء الالم فكره مش ناضجه اصلا. ان حد يتعامل مع الانجاب على انه صنم،
ان ربنا مديني كل حاجه في حياتي بس مثلا ما ادانيش نعمه ان انا ابقى اب او ابقى ام، فابدا ارفض كل الحاجات الحلوه اللي في حياتي، كل الحاجات التانيه، وما بشوفش غير الشيء الوحيد اللي مش عندي ده، وابدا اغضب وابدا احس بتمرد وروح مراره كده تجاه ربنا، ده حرمني من ان انا ابقى ام، ودي غريزه الامومه والحكايه، واقعد بقى اضغط في نفسي اكتر واكتر. ده صنم. فكره اللذات والشهوات وان انا ابقى مستعبد لكل ما هو في نفسي، كل اللي نفسي فيه احققه. طب ما تتعلمي الدرس. ما هو سليمان في يوم من الايام قال كل ما اشتهته عيني لم امسكه عنهما، وزرعت بساتين وغرست فراديس، عملت كل اللي نفسي فيه، وفي الاخر ايه وجدت؟ ايه؟ باطل الاباطيل كل باطل، وقبض الريح ولا منفعه تحت الشمس. طب ما نتعلم بدل ما نقعد نحقق نفس الاحلام وعمرنا يضيع زي ما الراجل عمره ضاع، وفي الاخر نكتشف الحاجات دي كلها ملهاش لازمه. طب ما تتعلم من سير القديسين اللي في الكتاب المقدس دول، اتعلم من الناس اللي سبقوك وادوك الخلاصه او الزتونه ادوها لك عشان تبقى عارفها، اتعلم من ده. معلومه تانية بقى طبيه او طب نفسي، يعني لو ابنك او بنتك انت بتحقق له كل شهواته وكل رغباته وكل ملذاته وكل ما يرضيه، احب اقول لك ان انت بتبوظه وبتطلعه عجينه سيئه جدا للمجتمع، غير صالح للتعامل مع البشر، لانه بيبقى محطم نفسيا، متعود على ارضاء رغباته طول الوقت. فلما بيصطدم بالواقع المجتمعي ان الحاجات دي مش بتتحقق بنفس الطريقه، وان العداله مش ماليه الدنيا كده، وان اللي نفسي فيه كله مش بيتحقق، بتكون النتيجه مؤلمه جدا، انه بيصطدم وبيحس ان عنده رغبه في الانتحار، لانه كان عايش في حلم ودلوقتي داخل في كابوس. عايز تربي ابنك صح، او بمعنى ادق عايز تبوظ ابنك، حقق له كل حاجه نفسه فيها، ادي ابنك كل حاجه. انما عايز ابنك يبقى افضل، يبقى شخص مختلف، خليه في شويه حاجات محتاجها، ما تخليهوش باستمرار مشبع، خليه يدور ويفكر ازاي يحقق اللي نفسه فيه. لو فكر هيبقى تدريب لمخه، لو فكر وعمل حاجه بايده هيبقى تدريب لجسمه، هيخرج من دايره ان هو قاعد متلقي بس، مجرد حد قاعد كده مشلول بيتحط له الاكل في بقه، انه بيتحرك بيبذل مجهود بيفكر. لما هيطلع للعالم وللدنيا وللمجتمع بالدماغ دي، هو هيبقى شخص كويس يعتمد عليه. ففكر انا طولت في النقطه دي قوي، بس هي كذبه كبيره قوي، كذبه ان الملذات وتحقيق الرغبات وتسديد الاحتياجات ان دي افضل حاجه هتخليني شخص مبسوط. لا، على فكره كل المنتحرين كان عندهم رغباتهم مسدده. يعني المنتحرين اللي هم يعني المشاهير المنتحرين، نجوم وصلوا للعالميه وفي الاخر حس الحياه ملهاش لازمه. اعلى معدل انتحار يقال ان هو في السويد والنرويج، اللي هو اعلى معدل معيشه. الموضوع ملوش علاقه بتسديد الاحتياجات بقدر ما ليه علاقه بانك تحس انك انسان عندك قدره تنجز ولا لا. تأليه الاشخاص، انك تاخد شخص راجل او ست في وسط فني في وسط روحي في اي حاجه، تديله اكبر من حجمه الطبيعي وتؤلهه وتتبنى مبادئه وتلبس زيه وتعمل زيه بتألهه، بتخليه هو ده النموذج بتاعك، المثل الاعلى، القمه اللي انت بتسعى ليها. فانت بتأله اشخاص كده، انت حطيت اله تاني غير الله في قلبك. انت ما قلتش ان ده اله وما قعدتش تسجد قدامه، بس انت مديله كل اهتمامك وتركيزك. الافكار والمبادئ الفلسفيه الجميله اللي بتتبناها الهيئات والمؤسسات اللي تبدو جميله جدا، حلو ان انت يبقى ليك نشاطات مجتمعيه حلوه تساعد مجتمعك، تعمل حاجه حلوه تقدم قيمه في السلام الدولي، الحفاظ على البيئه، الحاجات الحلوه دي كلها. بس انك تستمد كل قيمك ومبادئك من النوع ده من الفلسفات، ده خطر، ده خطر عليكي جدا، لان انت كده بتعملي ان هي دي دايره الاله، دي دايره الشخص اللي انت بتعبديه ومشغوله بيه وقلبك واكلك عليه، بينما الحقيقه مش كده. الفلوس، محبه المال، السيد المسيح اتكلم عليها جدا بوضوح وقال ان هي اصل كل الشرور، وقال لك عملها كانها اله. هو وضح ان هي اله، وقال ان لو احب احد سيدين او لا يستطيع احد ان يخدم سيدين الله والمال، يا هيحب واحد ويكره الثاني، يا هيهتم بواحد ويهمل الثاني. يحتقر هنا اي يهمل ولا يهتم، ومش هيديله حقوقه الواجبه عليه، يلازم واحد ويحتقر الاخر. فانت يا هتحب حد فيهم وتكره الثاني، يا هتهتم بواحد وتهمل الثاني. والموضوع مش انك تبقى غني ولا فقير، يعني في اغنياء على حسب قلب الله. يعني ابراهيم عمره ما اتضرب في فلوسه، عمر ما ربنا جرب يسحب منه فلوسه ويشوف رد فعله. ابراهيم طول الوقت كان غني، بس هو كان مختار الفقر الاختياري، هو عمره ما اتكل على الفلوس. الناس كلها بانيه بيوت، هو عايش في خيمه، هو عمره ما كان فارق معاه الفلوس. يجي له ضيوف يذبح ويعمل وكان كريم جدا، فعمر ما كانت الفلوس ليها قيمه عنده لدرجه ان ربنا يحس ان دي اله بالنسبه له. فربنا ما اتضايقش ان هو كان غني. فهو المتكلين على الاموال دي الكارثه، مش انك تبقى ذوي اموال، يعني تبقى صاحب مال ما فيهاش ازمه، بس انك تبقى متكل عليها بقى، وفي المشاكل هي دي اللي بتحل لك مشكلتك، وفي اي حاجه خلاص يبقى ده الاله كده، اصبحت دي الاله اللي انا بتكل عليه. النجاح شيء عظيم، بس انا ممكن احوله لهدف، ان انا ابقى عايز كل حاجه ادخلها عايز انجح فيها وانتصر على كل اللي حواليا واسبق كل اللي حواليا، فتكون النتيجه ان النجاح ده يتحول لاله، واعيش في حاله من ان انا ترسف آلة طول الوقت عايز اقعد انجح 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 واتفوق على كل اللي حواليا، فلاقي نفسي النجاح بقى هو الاله. استحسان الاخرين، ممكن ابقى مستعبد لاراء الاخرين، عايز كل الناس تشوفني حلو. طب يا استاذ او يا استاذه،
مش كل الناس هتشوفِك حلوة، يعني مش كل الناس هتشوفِك أفضل نموذج، الناس ما أجمعتش على ربنا شخصيًا، في ناس بتحب ربنا وناس ما بتحبوش، في ناس مؤمنة بيه وناس ملحدة، في ناس عايزة تسلّمه حياتها وفي ناس لأ، فأنتِ ليه عايزة الناس تُجمع عليكِ؟ لأ أنا عايزة استحسان الآخرين، تسديد الاحتياجات، أنا عايزة احتياجاتي تبقى مسددة كزوجة. الأمور دي كلها تعتبر آلهة، أصنام ممكن تدمّر حياتي لو أنا مش شايفاها صح وحاطاها في حجمها الحقيقي أو الصحيح. بكده تكون انتهت حلقتنا النهارده، اشوفكم على خير في الحلقه الجايه، ربنا يدينا نعمه كلنا ونتبارك ونتغير. اسيبكم في رعايه المسيح، سلام.